موت موداتا يزبال نجون داروين جن موت مجمرتا ناي حد عبي تياتري نيرو بعلت جزو تسلم خدان لبيسا كتبكين كلا دقو أبونا سين نايلوم كحزنون كلو نسجن أبت مندق كوينو غازيتا ينببي نيروم زي زانتا حقن سسعن إن الناس أترلو حد حقن يزانتا أيوم سلام كما يدخونو كبراتن فتواتن تخطاتلتي ازي چانال أبناي لومي مسانادوانا بزعباتي من العالم زد زراربه ناي جون داروينن بعلت غزون زانتا كغربالكم يم نازي چانال حدش تسخونكم سابسكرايب كتقبرون دا تلابو خدما سناي مكتتال كونالكم يمنام جون داروين مقابت عسران حدن قلتا شحن قلتن بأقوات أطرا فرنجي ساعات شعاتن ربعن قدم قطري نابتي زادتات سفنو قماقم بحر سمين انجليز نتا حمساتات عدمة زقصارات قيح جالبو حيزو نابتزحو البحري أتوام جون داروين عسان نمزمادي ليو نابت بحراتيوم سبات كري وكالو حدثرا ناي بحر وقعزو يمثل نيروم قنغات دراما أبزي سيجمر صحي عريبا ليتوان ماتيوم جون داروين قن نابقزو ايتمالسن بعلت جزو نجون داروين أن داروين فرحيز ورسا مسيلا نبوليس دولت أن داروين بعل جزا ناب بحر مسكدا كم زي تملسن كمستجنقتن ناب بوليس أفلتات كاتسيل نيرو عبي نايم إلاي سراح زتجمرم هليكوبترات جلباتات ميتزخون سواتن بوليساتن نجماجم بحري هارتل بول خبيبهم كألشو جمروم دقائق حليفهم ساعتات تتقوم ساعتات ون حليفهم معلتات تتقوم دهاي جون داروين جن كركباي كالن دحري سومنات جن اتاستسبرت ناي جون داروين جلبا ترخبت ولكو اتاستسبرت جلبو تترخبت جون داروين جن دهايو كركباي كالن كلهم ممارزات تتقيمهم دهاي جون داروين كرخبو زي خالو بولاويس موت جون داروين أوجوم نحمشت عمتات دما جون داروين زموت سبت بحيلو تمزقبام ولاداتو زقنو دقو ماركن أنتوننوون أب قدمي مقابر أبوهم دويلهم مرير نبعات أفسسوم أديوم أنت سلم كنان لبيسا إذا ناب سماي إنا العلا تبكي نبارات جن اتي حزن علم نمتلال استدالوا درامات راينيروم اتحق جن كابتي سبز قمتون العلي زسك حكحينيروم جون داروين أي موتان بهوتي زلوم كابتي زحول بحري بتنقاغة تمليسيوم بعلت جازوون بمكينة تغبيلا نجاز أوسيدات طيام نمعلتتات أبتي زحول بعدتتات جماجم بحري تحابيو دحر مصناح نابجازو تمليسيوم أبتي ساعتتي اتم سبح دار كلتا تمساسالتي أبايتيوم نيرموم جون أبتي كتر زلو كالاي جزا كنبر جمرام سبات كيريو حدا زدنسو ودي تادالوم أبتي نخلط يجازا زلاق مندق حدا مستراوي أفدق فترام اتو جون داروين زفترو أفدق بخلوت سبات نخيف اللت دما بحدا عبي نايكدان أرماديو شفين وينيروم حسب ومو دقو نابجازا عديوم مسيوم أبوهم ذكرهم كبخي كلو جون داروين جن كابتي مندق بحدة سنتيمتر تراي رحيقو تنفاسو عبيتو يسمعو مينيروم أن ندقا أبو خميتيو إنا بلد كتصنع نعم كلا جون أبتي تسبب كفل خوينو غازيت أيان ببينيروم جون نابدقا كواتسا كالو نوحي حمية بكل كوفيا يقبر كما أرقاو سواي دما إن حنكسا يخير نيروم اتوم نعمتا زفلتو قربابتوون انتغونو مالكو عسل زغيرة حدش تقراي مسؤولي السمع منيروم نحمشتا عمتات جون داروين أمونغو هوات الموت نزلو منفس كويني يتغميتوم إذا خلو تاريخ كزن توالخم انكالخو علامو انتايو نمنتايو خمو غيرو مبالخم اي كتارفن أبزي زلو تميستير جنزبنا مركابيوم جون داروينن بعلت غزو آنن نزو خلو تنقل زفحسو جون داروين خمزوما تمثيلو انشورانس نقبلو نيروم كابتن انشورانس رخبو 4 مليون باوند ما نتيز نبرو معدا كفلولوم جنة مستر إنها خبر مزام حدش هو تمن من جمار دما نبتا مأخلي أمريكا تركب هجر باناما كخدو والسنوم أبو دما أبي مريت جزوم جلباون جزوم حدش سمحيزم دما كنبرو جمروم جن حدا نجر رسي عم يمنيرم علم ناب ديجيتال 5 تغيرات حدا معلتي أبخل تشعن شدشتن جونن آنن مس حدا نايمرت شكات أي حاويرم سئلة تسألوم
اتشقطاي نت سእሊ ኣብ መርበብ ሓበሬቱ ዌብሳይት ዘርግሖም እቲ ሓንቲ ስእሊ ነቲ 5 ዓመት ዝተሃንጸ ናይ ሓሶት ህንጻ ከተፍርሶ ጀመረት ኣብ 2007 ጆን ዳርዊን ናብ ዓዲ እንግሊዝ ተመሊሱ ናብ ፖሊስ ብምኻድ ዝኽረይ ጠፊኡኒ ዝብል ዛንታ ኣቕረበ ካብ 2002 ጀሚሩ ዝነበረ ነገር ኣይዝክረን እየ ድማ በለም ዓለም ብተኣምር እቲ ዝጠፍአ ሰብ ተመሊሱ ኢላ ተገረመት ፖሊስ ግን ምጥርጣር ጀመረ ሓደ ጋዜጠኛ ድማ ነቲ ኣብ ፓናማ ዝተሰኣለ ስእሊ ኣብ ኢንተርኔት ረኸበ ነቲ ሕሶት ምዕቃብ ዝኸበዱ ጆን ዳርዊን ዝኽረይ ጠፊኡኒ ዝብል ሕሶት እኳ ምሂዙ እንተነበረ ፖላዊስ ግን ብጥርጣሮምን ሓያል ምርመራን ብምክያድ ኣፍሽሎሞ እዮም ነዚ ስዒቡ ድማ በዓልቲ ገዝኡ ንጆን ዳርዊን ኣን ዳርዊን ንገዛእ ርእሳ ካብ ፖሊስ ክትሓብእ ጀመረት ድሕሪ ዘይተሓለለ ናይ ፖሊስ ጻዕሪ ግን ኣብ ሚያሚ ተተሓዘት እቲ ን5 ዓመታት ጸንሐ ናይ ጆን ዳርዊን ሕሶቱ ድማ ተቓልዐ እቲ ዝሕዝን ፍረ ከርሶም ዝኾኑ ደቆም ነቲ ሓቂ ከም ሃገሮም ካብ ጋዜጣ እዮም ሰሚዖሞም ነዚ ጉዳይ ኣመልኪቶም ንጋዜጠኛታት ኣብ ዝሃብዎ መብርህ ድማ ኣዴናን ኣቦናን ን5 ዓመታት ቀቢሮምና እዮም ክብሉ ተሰሚዖም ድሕሪዚ ጆን ዳርዊንን በዓልቲ ገዝኡ ኣን ዳርዊንን ተኸሲሶም ናብ ቤት ፍርዲ ቀረቡ ናብ ቤት ፍርዲ ቀሪቦም ኣን ጆን ኣገዲኑኒ ክትብል ንዓርሳ ከተድሕን ፈተነት ቤት ፍርዲ ግን ተሓባባሪት ኢኺ ብምባል ን6 ዓመትን መንፈቕን ፈረዳ ጆን ዳርዊን እውን ካብዚ ገበን ንምምላጥ ዝመሃዙ ሕሶት ስለ ዘየድሕኖ ድሕሪ ሰፊሕ ምርመራ ን6 ዓመት ክእሰር ተፈረዳ ጆን ዳርዊን ኮነ በዓልቲ ገዝኡ ኣን ዳርዊን ናይ ቤት ፍርዲ ፍርዶም ወዲኦም ሕዚ ኣብ ካልእ ህይወት እዮም ዘለዉ ሎሚ ጆን ዳርዊን ኣብ ፊሊፒንስ ካልእ ህይወት መስሪቱ ይመርሕ እዩ ዘሎ ኣን ዳርዊን ድማ ኣብ እንግሊዝ ብጽሞና እያ ትነብር ዘላ ደቆም ድሕሪ ነዊሕ ዓመታት ንኣዲኦም ይቕሮ ከም ዝበሉላ ጋዜጠኛታት ኣብርሆም እዮም ዋላ እኳ ንኣዲኦም ይቕረ ይበሉላ ዳ እምበር ነቲ ዝጠፍአ እምነት ግን ፈጺሙ ክመልሶ ኣይከኣለን ታሪክ ጆንን ኣን ዳርዊንን ሰብ ንገንዘብ ኢሉ ክሳብ ክንደይ ዓሚቕ ጉድጓድ ክኹዕት ከም ዝኽእል ዘርኢ መምህር ዛንታ እዩ ስስዐ ንሓቂ ክትቐብራ ትኽእል ትኸውን ግን ድማ ሓቂ ኩሉ ግዜ ነቲ ዝተቐበረትሉ መንደቕ እናፍረሰት ምውፃኣ ኣይክተርፋን እዩ ሕራይ እምበኣር ክቡራትን ፍትዋትን ተኸታተልቲ እዚ ቻናል ንሎሚ ሒዝናልኩም ቀሪብና ዝነበርና ዛንታ ነዚ ይመስል ነይሩ ንምክትታልኩም ኣዝና ኢና ነመስግን ሰትሰናይ ንዓኹም